السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم الهداف المغربي يوسف النصيري سجل هدف اللي واعر بزاف وغنديروا ليه التحليل ديالو. مؤخرا يوسف النصيري رجعت ليه الثقة ديالو، وهذا بفضل المدرب مورينيو اللي تايق فيه بزاف. يوسف ولا الهداف ديال الفريق ديالو هذا الموسم، بحيث سجل 22 هدف، 14 في الدوري التركي و5 في الدوري الاوروبي و3 اهداف في كاس تركيا. ودابا غنشوفوا الهدف اللي جا بهذه الطريقة اللي عودنا عليها دائما، براسيه قوية كالمطرقه، اللهم بارك. هدف جميل الصراحة، وهادشي كامل في صالح المنتخب المغربي من بعد ما رجع ال niveau ديالو. مازال غندويو على يوسف النصيري في فيديو مفصل بالاحصائيات ان شاء الله. ما تنساوش تتابعوا القناة والصفحة على الفيسبوك لكي يصلكم جديد الكره المغربية والعالمية، وشكرا.